ازيكم؟ بما اني بقالي فترة مهتمة بالزرع والورد، فقررت النهاردة اكلمكم عن اجمل 5 حقول ورد في العالم. تخيل نفسك كده ماشي في مكان واسع كله ورد والوان مبهجة، وكمان شامم ريحة حلوة. يا سلام على الراحة النفسية. أول وأشهر مكان طبعا في العالم هولندا، البلد المشهورة بحقول التوليب اللي بتتحول في الربيع للوحة فنية مرسومة بالورد وكل ألوان زهرة التوليب اللي ممكن تتخيلها، واللي الناس بيجوا من كل العالم عشان يستمتعوا بمنظر الحقول دي. هولندا بتنتج حوالي 4.2 مليار زهرة توليب في السنة، وبتصدر لأكتر من 100 دولة حول العالم. عشان كده كل ما نسمع زهرة التوليب نفتكر هولندا على طول. تاني مكان موجود في فرنسا وهي حقول اللافندر. طبعا كلنا عارفين لون الموف المميز لللافندر وريحته اللي مفيش زيها، فانت دلوقتي في حقل كبير كله موف وريحة لافندر في كل حتة، منتهى الروعة. وفرنسا تعتبر من أكبر الدول إنتاج لللافندر في العالم، واللافندر طبعا بيستخدم في الصابون والعطور والزيوت العطرية لأنه بيساعد على الهدوء والاسترخاء. وطبعا فرنسا من أكتر الدول شهرة في إنتاج البرفانات والعطور. تالت مكان بقى في آسيا وبالتحديد في اليابان، موجود نوع نادر من الورد لونه أزرق اسمه نيموفيلا في حديقة اسمها هيتاشي. ودي مش مجرد حديقة، ده مكان خيالي بالذات مع لون الورد الأزرق المميز. فانت بتكون ماشي فوقيك السما لونها أزرق وتحت ورود كلها أزرق، حاجة تحفة. والموسم بتاعها في شهر إبريل عشان لو حبيت تزورها في يوم من الأيام. رابع مكان في بلغاريا في وادي اسمه كازانلاك، بيزرعوا فيه الورد البلدي، ومش أي ورد، ده النوع النادر اللي بيتعمل منه أغلى زيوت ورد في العالم. وطبعا كلنا عارفين ريحة وجمال الورد البلدي. ومش بس كده، ده كمان في شهر يونيو بيعملوا مهرجان للورد، بيكون زي حفلة وبيلبسوا أزياء معينة، وفي منتجات بتتباع كلها مصنوعة من الورد. فتخيل تكون في مكان كله ريحة ورد. خامس وآخر مكان هي حقول دوار أو عباد الشمس في منطقة توسكانا في إيطاليا، والمكان ده مميز لأنه بيمتد الأميال. ومع موسم دوار الشمس بيتحول كله للون الأصفر كأنه بحر من الذهب تحت الشمس. والمنطقة دي عبارة عن قرى ومزارع، وطبعا تلال توسكانا الشهيرة، فكأنه مكان في العصور الوسطى. ده غير انه مصدر إلهام لأفلام كتير زي فيلم Under the Tuscan Sun. وأكيد في أماكن تانية كتير حلوة حول العالم لسه هنكتشفها مع بعض. وبس، باي باي.